بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني الأحباء، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مجددا في هذه السلسلة ديال شرح الأندرويد للإخوة والأخوات المبتدئين. دائما اللي بغى يستعمل منهجية القسم ويصبر ويمشي خطوة بخطوة، مرحبا به معنا في هذه الشروحات ديال نظام الأندرويد. الحمد لله كما كنقول دائما موجودين الإخوة حطوا لنا واحد المجموعة من الدروس واستفدنا منهم وباقي كنستافدوا، ولكن كنحاولوا ما امكن نسهلوا المأمورية للإخوة والأخوات باش يستافدوا بطريقة سلسة ويسيرة وسهلة. إذن إلى عقلتوا الحصة الماضية الدرس رقم 6 كنا تحدثنا على طريقة التعامل أو أماكن يعني الناطق ومحرك الناطق، وعرفنا الفرق بين محرك الناطق والناطق، آلة النطق واللي كيحركها. هذه شحال من واحد تيوقع عليه الخلط بيناتهم. علاش؟ شكون دار السبب هذا الشيء؟ دارته شركة ابل، حيت كانت دارت محرك الناطق دارت فيه كلشي وفيه الناطق وفيه كلشي. ولكن يعني في العلم ديالي، حد العلم ديالي هذا الشيء اللي فهمت فيها. ولكن بالنسبه للاندرويد بعض الخطرات كتلقى الناطق في جهه ومحرك الناطق في جهه اخرى. بحال دابا انا عندي محرك الناطق هو جيجيو، والناطق هو الاصوات ديال اكابيلا مع اولوكونس. ولكن اليوم اللي غنهضروا فيه غنهضروا على جوج محاور. المحور الاول غناخذوا الصوت ديال اكابلا اللي هو ليلى، وبعدها غنديروا برمجه لبرنامج اوتو تي تي اس. اوتو تي تي اس غنديروا ليه البرمجه. راه يعني بزاف ديال الاخوه دايرين ليه البرمجه، ولكن انا كنتكرفس في الدروس ديالهم صراحه. تنتصنت بعد الخطرات ما كنستافد والو. معاك فيه قوه كحز من هنا، سير لهيه، سير لهنا، جي لهيه. حتى ما كتفهم والو. ماشي ما كيعرفوش يوصلوا، ولكن هو شي شويه صعيب في البرمجه ديالو. وخدمت عليه، درت شي 4 ديال التجارب ولا 5 حتى عرفت راسي غنوصل بجهد الله الرساله للاخوه والاخوات. اذا على بركه الله غنمشيو لاكابلا تي تي اس فويس. الفرق بين اوتو تي تي اس واكابلا تي تي اس: اوتو تي تي اس كيلاقي لينا جوج اصوات، واكابلا تي تي اس هو اللي فيه الاصوات. ولكن غنختار في اكابلا تي تي اس صوت واحد عربي، وغندير معاه هذا الصوت الفرنسي اللي هو اولوكونس. غنحط صبعي على اكاي، هذا اللي غيكون معاه صوت عربي. اذا نمشي اكابلا تي تي اس. تيست اكابلا تي تي اس فواس. ها انتم سمعتوا، غنكليكي عليه. اكابلا تي تي اس فواس. الى حطيت صبعي هنا الفوق، اكابلا تي تي اس gestionnaire de voix. Lion voice. هنا الفوق. Arabe, Leila, cliquez pour mettre à jour ou installer toutes vos voix. الى كليكيت على هذا نعاود نسمعوها. Cliquez pour mettre à jour ou installer toutes vos voix. الى كليكيت على هذا الصوت، على هذا يعني هذا الزر اللي هنا، شنو غيوقع؟ غيتيليشارجي لينا جميع الاصوات ويقدر يعطلنا بزاف، وحنا ما بغينا الا صوت واحد. لهذا غنمشي نقلب على الصوت ديال ليلى. Français, arabe, Salma, voix féminine, arabe, Leila, voix féminine, voix non installée. Cliquez pour ouvrir le gestionnaire de voix. انا كنتسنى يسكت الناطق باش نهضر. انا كليكي عليها. Acapla TTS voice. البالا يمين اليسار الى اليمين. Téléchargement. اها. Leila, arabe. Cliquez pour télécharger et installer la voix. Des mots en ligne. Lecture. ليكتور. نسمعوا هذا الصوت بعدا واش مفيد، واش مزيان ولا لا. مرحبا، أنا صوت آلي من شركة أكابيلا. يمكنني قراءة نصوص مختلفة بطريقة طبيعية. إذا سمعنا الصوت عجبنا، بان لينا بأن فيه ما يتسمع. غنمشيو دابا للتيليشارجمون. Effacer le texte. Effacer le stop. هاد افاسي لو تكست اللي قال لي، الا بغينا نمسحوا هاد النص ونعاود نكتبوه بلاصتو شي حاجه اخرى نعاودو نسمعوها تقرا، ولكن حنا ما عندنا ما نديرو داك الشيء. غنمشيو من اليمين الى اليسار. Lecture. Des mots. Cliquez. Leila. Téléchargement. تيليشارجمون ها هي. Connexion au serveur. انا نخليه دابا راه غيتيليشارجي وغيتانستالا بسرعه ان شاء الله على حسب القوه ديال الكونيكسيون. Annulé. 2%. 80%. ها هو كيتيليشارجا وكيتانستالا. Acapla TTS voice.
ها هو داز. اذا دابا هاد الصوت تيليشارجاو انستالا. اذا ما بقى عندنا ما نديرو هنا في اكابلا تي تي اس فويس سالينا منه. Accueil. غنديرو اكاي Écran d'accueil. Appli. شي Page ابلي. écran application. Page 6/6. غنمشيو لاباج رقم 5 تما فين كاين اوتو تي تي اس. Page 6/6. Page 5/6. ها هو Auto TTS. ها هو اوتو تي تي اس. غنكليكيو عليه. Auto TTS. ها هو تفتح. Aucune voix n'est installée. Le MS révocalisé nécessite l'achat et le téléchargement d'au moins une voix. Souhaitez-vous acheter ou télécharger des voix maintenant? انا ملي تعطيني هذا الميساج كنمشي كندير ليه اوكي. Aucune voix. Le MS non. Oui. Aucune voix n'est installée. Oui. غندير ليه وي غيخرجني. Voix de vocaliser. Voix de paramètres. انا هو خرجني داني الفوا À فوكاليزر. propos. غندير اكاي Accueil. Écran. Appli. ونعاود ندير ابلي Page écran application. Page 5/6. ونعاود ندخل الاوتو تي تي اس. كاين اللي يقدر يدير ليه النو انا كندير ليه وي باش ياخذ ليا جميع الاصوات وكيقترح ليا هاد فوا فوكاليزر. ولكن انا غنخرج باش نعاود ندخل مجددا من هنا. Auto TTS. احنا دخلنا. Auto TTS. اذا ركزوا معايا مزيان الاخوه. ملي غندخلوا لهاد اوتو تي تي اس اول حاجه غنديروا غنختاروا اللغات ديال البرنامج اوتو تي تي اس ماشي ديال آلة النطق. غنلقاو واحد مجموعه من اللغات فيهم كلهم كوشي كوشي كوشي. غنديروا لهم نو كوشي الا اللغه العربيه واللغه الفرنسيه حيت هما اللي كنستعمل انا. Auto TTS. Mode. Tab 1. Langage. Tab 2 of 4. ها هو لونغاج. انا كليكيت على Langage لونغاج sélectionné. نقلب على اللغات. Voice. Licence. Select albanais. Ski. Coché. سمعتوا الباني كوشي. Non coché allemand. Non coché anglais. Non coché. كنسمع صوت اللغات ندير دوبل كليك غتسمعوا تحسوا بدوبل كليك وكندير ليها نو كوشي. Arabe. Non coché. لا العربيه خاصنا نديروا لها كوشي. ها انتم اسمعوا. Anglais. Arabe. Ara. Non coché. ها العربيه نخليوها كوشي. Bengali. Ban. Coché. نو Non coché كوشي. bosniaque. Non cantonais. Non coché catalan. Non coché chinois. Non coché sénégal. Non coché coréen. Non coché croate. Non coché dan. Non coché espagnol. Non coché estonie. Non coché philippin. Non coché finnois. Non coché français. Fra. Coché. فرونسي فرا كوشي. هذه غنخليوها. Gallois. Non coché gujarat. Non coché grec. Non coché hindi. Non coché hongrois. Non coché indonais. Non coché italien. Non coché japonais. Non coché javanais. Non coché canada. Non coché malais. Non coché kurde. Non coché latin. Non coché malais. Latin. Malais. Msa. Coché. Non coché. Malayalam. Non coché marat. Non coché néerlandais. Non coché népalais. Non coché norvégien bokmal. Nob. Coché. Non coché. Ourdou. Non coché polonais. Non coché portugais. Non coché roumain. Non coché russe. Non coché. Serbe. Non coché slovaque. Non coché soudanais. Non coché suédois. Non coché swahili. Non coché tamoul. Non coché tchèque. Non coché telugu. Non coché thaï. Non coché turc. Non coché ukrainien. Non coché vietnam. Non coché. هذه هي اخر لغه. Auto TTS. اذا كلهم درنا لهم نو كوشي. كنباليو كنسمعوا سميت اللغه كنديروا دوبل كليك باش تولي نو كوشي. عوض كوشي نو كوشي. ملي وصلنا العربيه والفرنسيه درنا لهم كوشي. غنمشيو دابا للحاجه الثانيه اللي هي مود. Mode. ها هي غنكليكيو عليها. Mode sélectionné. ركزوا معايا هنا مزيان. مود هنا عندنا فيه واحد النقطه مهمه بزاف. واحد البلاصه غيكون فيها واحد العباره فيها نو كوشي خاصنا نكوشيوها. ثم كذلك غنبدلوا فيها اللغه في الحقل الثاني. يعني غنلقاو جوج حقول فيهم فرونسي. الاول غنخليو فيها الفرنسيه والثاني غنرجعوه للغه العربيه. يلا على بركه الله تبعوا معايا. Langage. Voice. Licence. Sélection du mode automatique. Aucun non coché. Désactiver la détection automatique de la langue. Double langue non cochée. La reconnaissance de la langue mot par mot. Détection automatique de la langue non cochée. La reconnaissance langue toute phrase. Google TTS coché. Identique au mode automatique, mais seul Google TTS est utilisé. Mixé mode. Expérimental. Non coché. هذه نعاودو Identique au نسمعوها. mode mixé mode. Expérimental. Non coché. عقلوا على ميكسي مود. Mixé mode. Expérimental. Non coché. هذه كتكون نو كوشي غنديروا ليها Coché. كوشي. اذا ملي نديروا هادو كوشي غنقلبوا دابا على اللغات. Mixé auto and mode setting. Préférer langage for latin text. Français. Fra.
قال لنا هنا فرونسي فرا، نخليو هذه هكا نمشيو للثانيه. Préférez langage forme ou latin texte. Français, fra. هذه خصنا نرجعوها اغاب، ندخلوا لهنا حيت هادو هما اللي غيعطيونا الصلاحيه باش تكون عندنا ازدواجيه اللغه في البرنامج. Malayalam, malais, latin, la. دابا كنقلب على العربيه. Kurde, mais, Canada, javanais, japonais, italien, indonésien, hongrois, hindi, grec, boudger, gallois, finnois, français, finnois, philippino, français, fra, coché. لاحظتوا قال لي فرونسي فرا كلشي. اذا قلنا هذا الحقل الثاني غنرجعوا فيه العربيه. انا ما بغيتش نزرب وما كنزربش باش كلشي يستافد. Finnois, philippino, estonien, espagnol, danois, croate, coréen, sénégalais, chinois, catalan, cantonais, bosniaque, bengali, arabe, anglais, arabe, arabe, auto TTS. ها حنا درنا العربيه هنا. غنمشيو للمرحله المواليه هي فويس. نمشيو لفويس. Langue désactiver la détection aucun, sélection du licence. Voice. ها هو فويس وكيقول فواس، الناطق كيقولها فواس، نكليكيو Voix عليها. sélectionnée. هنا غنقلبوا باش نختاروا اللغه العربيه واللغه الفرنسيه بالنسبه لآلة النطق. Licence. Paramètres choisis. Sélectionner arabe, ara. هو راه اختار اغاب. Choisissez نشوفوا une voix اشنو pour la langue اختار لنا située. هو. Acapla TTS. So, Leila. هو راه اختار ليلى بالنسبه للغه العربيه. نمشي انا Choisissez arabe, arabe, français, fra. نشوفوا شنو اختار لنا باغ ديفو في الفرنسيه. Auto. Choisissez moteur. Tester. Moteur. Samsung, fra. اختار هو سامسونج فرا، ولكن انا قلت لكم سابقا ما بغيتش انا ندير سامسونج، بغيت ندير اولوكونس. غندخل هنا. Choix moteur. Samsung, fra. انا دخلت. Moteur. Samsung, fra. MSV. Éloquence. Fra non coché. هو قال نوكوشي، انا نكليك عليه Auto هنا. TTS. نمشيو لهنا. Tester. Spree. Tester. Voici un échantillon de synthèse vocale en français. انا تيستيتو بان لي بانه خدام. غنمشي نكليكي على المود. Choisis paramètres. Licence. Voice. Langue. Mode. Mode sélectionné. انا خليت مود باغ ديفو. دابا غنخرج من هنا باكاي. Accueil. Écran d'accueil ou nuit. غنقلب على بارامتر. YouTube. 02 4 téléphone 105 YouTube. Paramètres. ها هو. Paramètres. نمشيو جيستيون جلوبال. Son et vibration. Connexion. Notification. Barre des sons et vibration. Note. Fond. Thème. Écran. Écran. Données. Position. Google. Compte et sous-fonction. Bien-être. Batterie. Application. Gestion globale. Langue et Gestion. clavier. Plus date et heure. جيستيون جلوبال حنا لقيناها. جيت من الفوق وتنبالي تنقلب حتى وصلتها. Gestion globale. نقلبوا دابا على سينتيس فوكال. Naviguer. Gestion. Recherche. Langue. Synthèse vocale. ندخلوا ليها. علاش دابا حنا جايين لهنا باش نديروا اوتو تي تي اس باغ ديفو. Synthèse. Naviguer vers synthèse. Moteur préféré. MSV et Eloquence. هو اللي كاين دابا حاليا. Moteur. ندخلوا. Naviguer vers moteur de synthèse vocale. Service vocal. Auto TTS. Bouton radio. Non coché. هنا غنعطيكم واحد الفكره داك النهار ما هضرتش عليها بوضوح. ملي كنكليكيو على هاد اوتو تي تي اس ولا اي واحد من المحركات كتجينا واحد الرساله تحذيريه من سامسونج كتقول لك اودي الا خدمتي هذا البرنامج راه غيطلع عليك على واحد المجموعه من الاسرار، منها الكود بين ديالك، منها البطاقه البنكيه ديالك، واحد المجموعه من الاشياء وكتوافق عليها. انا ندير نكليك على هنا. Attention. Attention, ce moteur de synthèse vocale est susceptible de collecter tout ce qui sera lu, y compris les données personnelles, comme les mots de passe et les numéros de carte de paiement. Il provient du moteur Auto TTS. Voulez-vous activer son utilisation? اذا قال لك الا كنتي موافق مع يعني على هذا الشيء كله باش يقرا لك الاسرار ديالك وكذا غتمشي اوكي. Annuler. انولي الا ما وافقت ندير OK. اوكي. Moteur préféré. MSV vocaliser bouton radio, non coché. MSV éloquence, acapella, auto TTS bouton radio, coché. دابا هنا عطى لي الصوت ديال جوجل تي تي اس. بعد الخطرات تيوقع بحال هذا المشكل. حنا غنمشيو ندخلوا اوتو تي تي اس. عاودنا ندخلوا اوتو تي تي اس نشوفوا شنو غيكون. Appli. Écran. Auto TTS. Auto TTS. هذا هو الهدف باش يعني حتى واحد ما يوقع ليه المشكل يوصل يديماري الناطق ويقول لك ودي راه فشلت، راه ملي وصلت اوتو تي تي اس كليكيت عليه جاني الصوت ديال سامسونج راه يعني ما نجحتش في العمليه. راه نجحتي في العمليه. احنا دابا شنو تنديروا بعد ما نكوشيو اوتو تي تي اس كنرجعوا ليه كندخلوا ليه. ملي تندخلوا ليه كتبان ليا بان ازدواجيه اللغه اللي درنا راه نجحنا فيها. ندير اوكي.
Écran d'accueil One نشوفوا الناطق واش كان العربية. Salah. سلا 2 صباحا و38 دقيقة بعد 2 صباحا Accueil. عذروا ليلى مسكينة راه دايخة بالنعاس. كنضحك معكم. ان شاء الله في الحلقة المقبلة غنحاولوا نكونفيغيريو الصوت ديال ليلى ونشوفوا فين كنزربوها وفين كنتقلوها. اذا الملاحظة المهمة ملي تكوشيو اوتو تي تي اس راه يقدر يجيكم شي صوت ديال جوجل ولا ديال سامسونج وكذا. شنو غديروا؟ غترجعوا لابلي وتدخلوا الاوتو تي تي اس. ملي غتدخلوا ليه ان شاء الله راه غيطلع لكم الصوت ديال اولو كونت. راه كنجحوا دابا في ازدواجيه اللغه. بقى لينا غير الفيتاس ديال الناطق. الفيتاس ديال الناطق يعني باش تكون ليلى تتهضر بسرعه. هاد المساله راه سهله حتى هي غنتعلموا فين كنزربوا ليها الصوت، واش اوتو تي تي اس واش اكابلا تي تي اس، وفين يعني غنتحكموا في الصوت باش يولي الصوت جيد وجميل. ما تنساوناش من خالص الدعاء ديالكم. نتمنى تكون هذه الرساله واضحه ومفهومه، ونتمنى تكونوا استفدتوا مليح. واللي عنده شي ملاحظه ولا شي حاجه يمكن ليه يتواصل معنا في القناه اصحاب البصائر. معكم خوكم المهدي مدواني. تبقاو على خير.